بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا الخاص بلي زيتيديون اي لي زيتيديونت ديال لا فاكولتي ديكونومي واللي غادي نكملوا فيه ان شاء الله الموديل ديالنا لالجبر لينيير. وبالضبط حنا دابا في الشابتر الثاني اللي هو الشابتر ديال لي زابليكاسيون لينيير. دونك في الشابتر الاول شفنا لي زيسباس اي لي سوز اسباس فيكتوريال. اللي باقي ما شافهمش يرجع يشوف الكور ديالو، دونك حيت ما يمكنش نهضروا على ابليكاسيون لينيير وانت ما كتعرفش شنو هو ليسباس فيكتوريال وشنو هو ان سوز اسباس فيكتوريال، وما كتعرف شنو هي اون باز، شنو هو سيستيم جينيراتور، شنو هي الديمونسيون. دونك ما يمكنش نهضروا على لي زابليكاسيون لينيير بلا ما تكون عارف هادشي. دونك رجع شوف الفيديو، راه داكشي شارحو انايا دون مانيير اللي هي تري سامبل اي كلير. دونك اكيد غادي تفهم. الا ما فهمتيش شي حاجه غادي تخليها لي في كومونتير ولا دخل عندي لاباج فيسبوك وسولني. مرحبا على الرسل. دابا غادي ندوزو لهاد الشابيتر هذا، وفي الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم كيفاش نبينوا بلي واحد لابليكاسيون راه ابليكاسيون لينيير. دونك اول حاجه غادي نقول لكم هي دونك سوا E et F deux espaces vectoriels sur R. دونك اول حاجه غادي ناخذ جوج ديال لي زونسومبل، غناخذ واحد جوج ديال لي زونسومبل اللي هما دي اسباس فيكتوريال. داكشي خصك تكون عارف شنو هو اسباس فيكتوريال. المهم او اي اف هما جوج ديال لي اسباس فيكتوريال سور ار. الوغ شنو هي هاد ابليكاسيون لينيير؟ دونك on dit que f est une application linéaire. On dit que f est une application linéaire si. دونك شنو هي لا كونديسيون؟ انا غادي نقول لكم شنو هي لا كونديسيون، ولكن اول حاجه بعدا كاينه شنو هي ابليكاسيون قبل ما نعرفوا لينيير. دونك بعدا شنو هي ابليكاسيون؟ دونك هاد لابليكاسيون دي سميناها اف، دونك تقدر تسميها جي، تقدر تسميها اش، تسميها اللي بغيتي. المهم ملي تنقولوا ابليكاسيون تيكون عندي واحد الحاجه كنسميها اونسومبل ديبار و اونسومبل داريفي ضروري. دونك لونسومبل ديبار ديالي او ولونسومبل داريفي ديالي هي اف، وهاد او اف كيف ما قلت هما دي زيسباس فيكتوريال. باش نكونوا فاهمين على هاد القضيه راه هما دي زيسباس فيكتوريال. جينيرالمون في لي زيكزارسيس غتلقى ار 2 ار 3 ار 4، وهادو حنا راه في الشابيتر اللي داز قلنا بلي R ou R2 ou R3 ou R4 راهم دي زيسباس فيكتوريال سور R وما نحتاجوش اننا نبينوها مزيان. دونك ابليكاسيون لينيير، ابليكاسيون باردون دون مانيير جينيرال، يعني كيكون عندي انسومبل ديبار و انسومبل داريفي مزيان. شنو معنيت ابليكاسيون؟ معنيتها انه اي اليمون، اسمع مزيان، اي اليمون خديتيه من او، اسمع اي اليمون خديتيه من او تتلقى ليه، اسمع تتلقى ليه ليماج ديالو. منين تنقولوا ليماج بحال داكشي اللي قريتو في التاسعه في ترون كومان ديال صورات واحد العدد بواحد الداله. يعني كيقول لك سير باش تحسب الصوره ديال جوج فين ما عندك اكس عوضها بجوج. راه هذه معنيتها انه اي اليمون خديتو من ديك لونسومبل ديبار، اسمع اي اليمون خديتو من لونسومبل ديبار كنلقى ليماج ديالو كنلقاها فاش في لونسومبل داريفي. سي بون ليماج ديالو بهاد لابليكاسيون هادي. دونك هاد ليكريتور هادي تنسميها اون ابليكاسيون. متفقين معايا؟ باش تعرف دونك هادي كما قلت كنسميها اونسومبل دو ديبار. اونسومبل دو ديبار اللي من بعد في لي زيكزارسيس تقدر انت اللي خصك تحددها. وهادي اونسومبل داريفي. المهم هاد لونسومبل ديبار اونسومبل داريفي بجوجهم تيكونوا دي زيسباس فيكتوريال. سي بون بجوجهم تيكونوا دي زيسباس فيكتوريال. الوغ قلنا اي اليمون خديتو من لونسومبل ديبار، دونك كيف ما كتشوفوا هنايا دونك اي اليمون خديتو من لونسومبل ديبار غنلقى ليماج ديالو بهاد لابليكاسيون اف غنلقاه في لونسومبل داريفي. يعني غنلقاه واحد ليليمون من لونسومبل داريفي مزيان. دابا وقتاش هاد لابليكاسيون هادي غتكون لينيير؟ دونك دابا انا في الاول وريتك غير ليكريتور ديال اون ابليكاسيون كيفاش كنكتبوها ولا شنو هي اون ابليكاسيون دون مانيير جينيرال. دابا غادي نقول لك وقتاش هذيك لابليكاسيون غادي تسميها لينيير. دونك كنسميوها لينيير وقتاش؟ دونك عندنا جوج ديال لي كونديسيون. سي بون عندنا جوج ديال لي كونديسيون، كاين دي بروف اللي كيجمعوها في كونديسيون وحده غادي نوريكم كيفاش. دونك لا كونديسيون الاولى ها هي. دونك لا كونديسيون الاولى تيقول لك كيلكو سوا، اسمع كيلكو سوا اكس ايغريك دو او. سي بون دونك غناخدو واحد جوج ديال لي زيليمون من لونسومبل ديبار. اسمع ناخدو جوج ديال لي زيليمون من لونسومبل ديبار. شوف معايا هنا او هي لونسومبل ديبار عندي. دونك كيلكو سوا اكس ايغريك ابارتيان او، دونك دو زيليمون من ليسباس دو من لونسومبل دو ديبار. الوغ الا مشينا درنا اف دو اكس بلس ايغريك غادي نلقاها هي اف دو اكس بلس اف دو ايغريك. كيفاش كتقرا هادي؟ شوف معايا ليماج
ديال لا سوم ايغال لا سوم دي زيماج. ليماج ديال لا سوم ايغال لا سوم دي زيماج. دونك دابا تقدر ما تبانلكش، ولكن ملي غنعطيك اكزومبل غادي نوريك. دونك هنا في لي فيديو كيف ما كتشوف، واي فيديو تفرجتي فيه ديالي غادي تلقى بلي كنبدا لك بعدا في الاول بلا بروبريتي شنو كتقول، ولا بالديفينيسيون. عاد كندوز انا وياك ليكزومبل، لان حاجه مهمه بزاف، لان بعض المرات كتفهموا الحاجه غير اكزومبل، وراه بعض المرات انت ديك الاكزومبل يقدر يتبدل، دونك تقدر ما تستوعبش ديك الشيء هذاك. دونك حاول انك تفهم الكور ديالك بعدا دون مانيير جينيرال، ضبط لي بروبريتي اللي عندك، ومن بعد ديك الساعه ملي غنعطيك اكزومبل دونك، ولا اي اكزومبل جا قدامك، ولا اي اكزرسيس كيف ما كان، دونك البرانسيپ غادي تكون شادو. متفقين معايا؟ مزيان. دونك قلنا لا كونديسيون الاولى هي ناخذوا جوج ديال لي زيلمون من لونسومبل ديبار. ليماج ديال لا سوم غتكون كتساوي لا سوم دي زيماج. دونك كتبناها اف دو اكس بلس ايكغيك ايكال اف دو اكس بلس اف دو ايكغيك. دونك في ليكزومبل كيف ما قلت لكم غادي نوريكم كيفاش. ولا كونديسيون الثانيه شنو هي؟ سي كو كيل كو سوا لاندا ابارتيان ار، دونك الا خدينا واحد لو سكالير من ار كيل كو سوا، دونك سي ان سكالير، دونك يعني خديناه اكسترن، سي بون. دونك كيل كو سوا اكس ابارتيان او، دونك ان انسومبل ولا ان اليمون باردون من لونسومبل ديبار، تيقول لك الا حسبتي ليماج ديال لاندا اكس غتلقى ايكال لاندا اف دو اكس. دونك اف ديال لاندا اكس ايكال لاندا اف دو اكس. مزيان. دونك كتقول لي ما فهمتش شويه، دونك هادشي باقي ما ضبطتوش مزيان، مرحبا. غادي نمشي غادي نقول لك، ناخذ انا وياك واحد ليكزومبل اللي غادي نفهموا به كيفاش نديروا بين واحد لابليكاسيون ولا ابليكاسيون لينيير. دونك مثلا في شي اكزام لابليكاسيون اللي كانت عندك هي اف دو اكس ايكغيك، اف دو اكس ايكغيك ايكال اكس بلس ايكغيك ايكال اكس بلس ايكغيك اكس موان ايكغيك تو ايكغيك، سي بون. دونك هادي عطاها لك الاستاذ، دونك هادي سي اون ابليكاسيون، سي بون. هادي باش نكونوا فاهمين، دونك سي اون ابليكاسيون لان ليماج ديال اكس ايكغيك هي اكس بلس ايكغيك اكس موان ايكغيك و ايكغيك. دونك اي اليمون خديتيه من لونسومبل ديبار غتلقى ليماج ديالو في لونسومبل داريفي. دابا اول حاجه غادي تقول لي هي شنو هي لونسومبل ديبار وشنو هي لونسومبل داريفي. دونك لا بروميير رومارك ولا الحاجه اللي غنصحك تبقى ديرها، دونك عندك اف ديال شي حاجه، سي بون، اف ديال شي حاجه. دونك هاد الحاجه عندي انا هنا شنو هي اكس ايكغيك. كتعرف انت بلي اكس ايكغيك هما لي زيليمون ديال ار 2، سي بون. هادشي شرحته في الاول فيديو اللي قبل ما نهضر على لي زيسباس ولي سوز اسباس فيكتوريال، هضرت على لي زيليمون ديال ار 2 كيفاش كيتكتبوا، لي زيليمون ديال ار 3 كيفاش كيتكتبوا، لي زيليمون ديال ار 4 كيفاش كيتكتبوا، ودي مانيير جينيرال هضرنا على لي زيليمون ديال ار ان كيفاش كيتكتبوا. دونك انت عندك هنا اكس ايكغيك، كتعرف بلي هاد اكس ايكغيك هي لي زيليمون ديال من هما لي زيليمون ديال ار 2. مزيان، متفق معايا حد هنا؟ واخا تجي هنايا تتلقى بلي هاد اونتر بارونتيز اللي عندك هنايا هاد ليليمون هذا اللي هو اليمون كتلقاه سو فورم دان تريبلي، لان عندك هنا واحد جوج ثلاثه، دونك سي ان تريبلي. دونك كتعرف انت بلي ملي تيكون عندي ان تريبلي دونك راه سي ان اليمون ديال سي ان اليمون ديال ار 3. Alors l'ensemble départ هي R2 و l'ensemble d'arrivée هي R3. R2 R3 راهم دي اسباس فيكتوريال سور R. هادشي خصك تكون عارفو وما عندكش فيه المشكل. مزيان. دونك انا دابا عرفت لونسومبل ديبار وعرفت لونسومبل داريفي، راه ماشي ديما تعطيها لك في ليكزارسيس، كيعطيك لابليكاسيون بلا ما يعطيك لونسومبل ديبار ويعطيك لونسومبل داريفي. دونك انت خصك تحددهم باش كدير لونسومبل ديبار. دونك عندك اف، دونك داكشي اللي كاين عندك اونتر بارونتيز مور ديك اف كتشوفوا واش ان اليمون ديال ان اليمون ديال ار ولا اليمون ديال ار 2 ولا اليمون ديال ار 3 اكسيتيرا ايغال. دونك ديك ليليمون اللي عندك مور ايغال كتشوفوا واش ديال ار 3 ولا ديال ار 4 ولا المهم اكسيتيرا. حنا عندنا باردون، حنا هنا في ليكزومبل عندنا لونسومبل ديبار هو ار 2 لونسومبل داريفي شنو هو ار 3. الوغ دابا حنا هاد لابليكاسيون هادي بغينا نبينوها بلي راها لينيير، سي بون. دونك هاد لابليكاسيون هادي بغينا نبينوها بلي راها لينيير. شحال ديال لي كونديسيون عندي جوج ديال لي كونديسيون. الوغ لا كونديسيون الاولى اللي يرضي عليكم شنو هي شنو قال لك هنا؟ خصك تاخذ جوج ديال لي زيليمون وخصك تلقى بلي ليماج ديال لا سوم ديالهم كتعطيك لا سوم دي زيماج. غتقول لي كيفاش؟ جوج ديال لي زيليمون منين؟ شوف معايا هنايا جوج ديال لي زيليمون من او يعني من لونسومبل ديبار، سي بون. جوج ديال لي زيليمون من لونسومبل ديبار. الوغ غادي نجي ناخذ ديك جوج ديال لي زيليمون، دونك سوا اكس Y. Donc l'ensemble départ عندي هي l'ensemble départ عندي هي R2. Donc les éléments ديال R2 s'écrivent sous forme XY. انت غتاخذ جوج ديال لي زيليمون، دونك غادي تاخذ XY و X بريم Y بريم. ما عجباتكش خذ X1 Y1 X2 Y2، المهم خذ راحتك.
دونك اكس ايكغيك، والاليمون الثاني هو اكس بريم ايكغيك بريم. هادو دي زيليمون مناش دي زيليمون من ار 2. سي بون. وحنا شنو خصنا نبينو؟ مونطرون كو خصنا نبينو باللي ليماج ديال لا سوم ديالهم، يعني اف ديال اكس ايكغيك بلس اكس بريم ايكغيك بريم، خصنا نلقاوها كتساوي ليا لا سوم دي زيماج، يعني خصك تلقاها كتساوي اف دو ايكغيك بلس اف ديال اكس بريم، باردون هنايا اف ديال اكس بريم ايكغيك بريم. واحد القضيه الله يرضي عليكم، ديما داكشي اللي باغي توصل ليه كتبوه. دونك مونطرون كو، دونك حنا بغينا نوصلوا لهاد الشيء هذا، هاد ليكاليتي اللي بغينا نوصلوا ليها. دونك غادي نبدا من هنايا. اون انا كنعطيك حتى كيفاش دير لا ريداكسيون نهار ديال ليكزامان فينال. دونك اون دونك غادي نجي اف دو اكس ايكغيك بلس اكس بريم ايكغيك بريم. اول حاجه غنبدا باش شنو هي سامبليفي، بعدا كاين هادشي اللي كينوصل لي بارونتيز. دونك نجمع اكس مع اكس بريم وايكغيك مع ايكغيك بريم، دونك غتولي عندي اكس بلس اكس بريم، وغتولي عندي ايكغيك بلس ايكغيك بريم. سي بون. دونك غادي نمشي لابليكاسيون ديالي، فين ما عندي اكس نعوضها باكس بلس اكس بريم، وفين ما عندي ايكغيك نعوضها بايكغيك بلس ايكغيك بريم ايكال. دونك شنو غيكون عندك؟ يكون عندك اكس بلس اكس بريم بلس ايكغيك بلس ايكغيك بريم. هاد الاولى هذه هي كملناها. ندوزو للثانيه. دونك اكس غنعوضها باش، دونك هنا بلوتو بوين فيرغول. الوغ اكس غنعوضوها باكس بلس اكس بريم، و ايكغيك غادي نعوضوها بايكغيك بلس ايكغيك بريم، درتها اونتر بارونتيز حيت بريسيدي بلو موان. و ايكغيك بلاصه ايكغيك غندير ايكغيك بلس ايكغيك بريم. متفقين؟ دونك داكشي اللي تيكون عندك هنايا هو اللي كتمشي ترومبلاسيه في لابليكاسيون ديالك. واخا نزيدو نسامبليفيو هادشي. دونك اكس بلس اكس بريم بلس ايكغيك بلس ايكغيك بريم، ياك؟ وهنا اكس بلس اكس بريم موا ايكغيك بريم، وهنايا ايكغيك بلس ايكغيك بريم. بغيتي تدخل هنا الموا من الاول خذ راحتك ماشي مشكل. سي بون. دونك شنو غادي ندير هنا الله يرضي عليكم؟ غادي ندير اكس و ايكغيك بوحديتهم، و اكس بريم و ايكغيك بريم بوحديتهم. دونك غادي نولي عندي هنا اكس بلس ايكغيك بلس اكس بريم بلس ايكغيك بريم. سي بون. هنا عاوتاني غندير اكس موا ايكغيك بلس اكس بريم موا ايكغيك بريم، وهنا عاوتاني اكس بريم ولا ايكغيك بريم بلس ولا ايكغيك بلس ايكغيك بريم. دونك ما عندي ما غادي هذا ديجا ما كايناش فيها اكس بريم. واخا نكمل. الوغ ايكال نكمل بمعنى غادي نفرق داك الشيء. دونك كيفاش غادي ندير نفرقو؟ نعطيكم واحد ليكزومبل هنايا غير باش تفهم. دونك مثلا ملي تيكون عندك اكس بلس ايكغيك، ويكون عندك هنايا اكس موا ايكغيك، وهنايا ايكغيك، بغيتي دير اكس بوحديتها وايكغيك بوحديتها، دونك ممكن تكتب بحال هكا دير اكس، وهنا الثانيه عندي اكس، والثالثه ما عنديش فيها اكس دونك زيرو بلس وايكغيك، وهنا الثانيه فيها موا ايكغيك، والثالثه فيها ايكغيك. سي بون. دونك حتى حنا شنو غادي ندير؟ غنحاول نعزل ديك اللي فيهم اكس و ايكغيك بوحديتهم، اللي فيها اكس بريم و ايكغيك بريم بوحديتها. سي بون. انا تهضر معاك بهاد لا فاصون اللي غادي تفهم نتايا. دونك غادي نجيو نديرو هنايا غتولي عندي اكس بلس ايكغيك، ياك؟ و اكس موا ايكغيك ايكغيك الا عاقلين بلس اكس بريم بلس ايكغيك بريم، و اكس بريم موا ايكغيك بريم، و ايكغيك بريم. يعني شنو درت انايا؟ دونك شديت هاد ليليمون اللي خرج لي هنايا وديكومبوزيتو، هاد ليليمون هذا وديكومبوزيتو. سي بون. غتقول لي كيفاش ديكومبوزيتيه؟ شوف معايا. جيت هنايا فرقت هذا بحال هكا، فرقت هذا بحال هكا، فرقت هذا بحال هكا، باش نوصل لهاد الريزولتا هذا كيف ما كتشوف هنايا. وكيف ما عارفين بلي هذه شنو هي؟ هذه راه هي اف ديال اكس ايكغيك. سي بون. وهذه هي اف ديال اكس بريم ايكغيك بريم. دونك حنا وصلنا لداكشي اللي بغينا ما وصلناش ليه. دونك كيلكو سوا، اسمع، كيلكو سوا اكس ايكغيك اكس بريم ايكغيك بريم دي زيليمون من ار 2 اللي هو لونسومبل دي باغ، راه حنا بينا بلي شنو؟ بينا بلي اف ديالاش ديال اكس ايكغيك بلس اكس بريم ايكغيك بريم شنو بيناها تتساوي؟ بيناها تتساوي اف ديال اكس ايكغيك بلس اف ديال اكس بريم ايكغيك بريم. سي بون. هادشي اللي بينا. دونك لا كونديسيون الاولى بيناها. دونك لا كونديسيون الثانيه شنو عندك فيها؟ خاصك تاخذ واحد ليليمون من ار، ها هي ناخذوها. دونك سوا ناخذ واحد ليليمون لاندا ابارتيان ار، سي بون، اي وناخذ واحد ليليمون من لونسومبل دي بار. لونسومبل دي بار هو ار 2، اليمون من لونسومبل دي بار هو اكس ايكغيك. شنو خصك تبين؟ دونك مونطرون كو اف ديال لاندا اكس ايكال، باردون هنايا، اف ديال لاندا اكس ايكغيك، دونك ليليمون ديالي هو اكس ايكغيك ايكال لاندا اف ديال اكس ايكغيك. دونك هذه ريزولتا اللي خصني نوصل ليها. ملي غنبدا من هنايا. يلا اون بشويه علينا. دونك اف ديال لاندا اكس ايكغيك نسامبليفي هادشي اللي اونتر بارونتيز. دونك هي اف ديال اش؟ ديال لاندا اكس لاندا ايكغيك.
يعني غادي تمشي لابليكاسيون ديالك وفين ما عندك اكس غتعوضها بلاندا اكس وفين ما عندك ايكغيك غتعوضها بلاندا ايكغيك. دونك ديجا انا عاقل على لابليكاسيون عندي فيها اكس بلس ايكغيك، دونك بلاصه اكس غنديرو لاندا اكس وبلاصه ايكغيك نديرو لاندا ايكغيك. وعندي فيها اكس موان ايكغيك، يعني بلاصه اكس غندير لاندا اكس وبلاصه ايكغيك غندير لاندا ايكغيك. وعندي فيها ايكغيك دونك بلاصتها غادي ندير لاندا ايكغيك. كما كتلاحظ انا عندي لاندا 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 لاندا، دونك ممكن نخرجها على برا. غتبقى ليا اكس بلس ايكغيك وغتبقى ليا اكس موان ايكغيك وغتبقى ليا ايكغيك. دونك وكيف ما عارفين هادي شنو هي، راه هي اف ديال اش ديال اكس ايكغيك. وصلت لداكشي اللي بغيت ولا ما وصلتليش؟ دونك مزيان ديما نحط ديك لوبجيكتيف اللي باغي نوصل ليه. الوغ حنا بينا بلي كيلكو سوا لاندا ابارتيان اخ ياك، كيلكو سوا اكس ايكغيك واحد ليليمون من ار 2 اللي هو لونسومبل دي بار، بينا بلي اف ديال لاندا اكس ايكال لا باردون هنا ديما تندير اف ديال لاندا اكس، دونك باردون انا عندي ار 2. دونك بينا بلي اف ديال لاندا اكس ايكغيك ايكال لاندا اف ديال اكس ايكغيك. سي بون. دونك احنا بيناها، دونك لي دو كونديسيون بيناهم. دونك شنو غادي نقولوا؟ دونك ou bien d'où f est une application linéaire. f est une application linéaire. application linéaire. دونك الا ما بينتيهاش راه ما كانش عندك ابليكاسيون لينيير، دونك حوايج اخرين ما غاديش تقدر تبينهم. غير باش نكونوا فاهمين في ليكزامان راه ضروري البروف تيقول لك ديك لابليكاسيون اللي كيعطيك تيقول لك بينها بلي راها لينيير، دونك راه غتكون لينيير. لان الا ما عطاهاش لينيير اوتوماتيكمون ما يكملش معاك ما غدوش لي كيستيون اخرين، حيت الشرط باش انك دوز لي كيستيون اخرين اللي هما تحسب النوايو وتحسب ليماج وتحسب الديمونسيون كذا، خصك تكون ديك لابليكاسيون خصها تكون لينيير. نعطيكم غير واحد دي رومارك الله يرضي عليكم مهمين بزاف ومزيان تعرفوهم. بعد المرات تقدر تعرف غير تشوفوا واش لابليكاسيون لينيير ولا لا. غتقول لي كيفاش؟ غنقول لك تو سامبلومون ولا كيفاش دير تعرفها ماشي لينيير غير بواحد واحد العمليه بسيطه. تيقول لك الا خديتي الزيرو ديال لونسومبل ديبار، وحنا لونسومبل ديبار هو او، مثلا الزيرو ديال ار 2 هي 0 0، الزيرو ديال ار 3 هي 0 0 وانتم غاديين وحسبتي ليماج ديالها بديك لابليكاسيون اللي عندك. سي بون. دونك خصها تخرج لك، اسمع، خصها وما خرجات لكش باردون، يعني ما خرجات ليكش كتساوي الزيرو ديال لونسومبل داريفي. في هذا لو كا هذا اف ني با لينيير، هذه عقل عليها اف ني با لينيير. سي بون. دونك هذه واحد لا ميثود اللي بالشوفه نقدر نعرفوا واش لابليكاسيون لينيير ولا لا. دونك il suffit ان الزيرو ديال لونسومبل ديبار ليماج ديالو بديك لابليكاسيون ما نلقاهاش كتساوي الزيرو ديال لونسومبل داريفي. تقول لي ما فهمتش، نقول لك مرحبا ماشي مشكل، غناخذ واحد لابليكاسيون انا وياك. شوف واخا نطول عليك شويه ولكن غير باش تفهم. دونك واحد لابليكاسيون مثلا جي ديال اكس ايكغيك وغنعطيهاك تساوي اكس بلس ايكغيك دو مانيير جينيرال اكس موان ايكغيك وغنعطيهاك تساوي ايكغيك بلس 1 بحال الاخرى زدت على بلاصه ايكغيك في الاخر درت ايكغيك بلس 1. سي بون. دونك الا خديتي الجي ديال 0 0 ياك لونسومبل ديبار هو ار 2 لونسومبل داريفي هو ار 3 وخدينا ليماج ديال 0 0، شنو غنلقاو؟ 0 بلس 0 هي 0، 0 موان 0 هي 0، 0 بلس 1 هي 1. واش لقيناها كتساوي لنا الزيرو ديال ار 3؟ دونك هذه ديفيرون ديال 0 0 0. دونك هاد الجي هذا دونك جي ني با لينيير اوتوماتيكمون بلا ما يحتاج تبين حتى شي حاجه. دونك جي ني با لينيير. دونك هذه واحد لا رومارك تقدر تنفعك غير باش في الشوفه تقدر تعرف واش ديك لابليكاسيون ماشي لينيير. شنو الحاجه الاخرى اللي بغيت نقول لكم؟ دونك كاين عندنا واحد لا ميثود اخرى كيستعملوها لي بروف. دونك بلاصه اللي كيدير جوج ديال لي كونديسيون كيدير غير كونديسيون وحده. شنو كيدير؟ كيمشي كيدير تيقول لك بلي ديك باش تكون ابليكاسيون لينيير غادي نمشي ناخذ جوج ديال لي زيليمون من لونسومبل ديبار. اسمع، ناخذ جوج ديال لي زيليمون من لونسومبل ديبار وناخذ جوج ديال لي سكالير لاندا او مو، جوج ديال لي سكالير من ار 2. وشنو غادي نمشي نبين؟ غادي نمشي نبين باللي اف ديال اش ديال لاندا اكس بلس مو ايكغيك ايكال لاندا اف دو اكس بلس مو اف ديال ايكغيك. سي بون. دونك تيشركهم بجوج ديك لي دو كونديسيون اللي خدمت بهم انايا كيشركهم بجوج هو في كونديسيون وحده. صراحه هذه من الاحسن انكم تخدموا باخرى لان كتجي صراحه شويه سهله وكتخدم كل حاجه بوحديتها. متفقين على هذه القضيه هذه. دونك من الاحسن انك تخدم بالاولى. متفقين. دونك غير باش نكونوا فاهمين هادو راه ابليكاسيون لينيير
كيف ما قلنا راهم ولا من بعد اللي غنشوفوا النوايو غنشوفوا ليماج غتفهموا هذا الشيء هذا. منين تنقولوا ابليكاسيون لينيير راه اسباس فيكتوريال. دونك راه عندنا فيه لوا انترن ولوا اكسترن. دونك ديك لا كونديسيون الاولى راه هي لوا انترن، لا كونديسيون الثانيه راه هي لوا اكسترن. دونك حنا تنبينوا غير لا ستابيليتي ديال ديك لو دو لوا اللي شفنا اللي هما انترن و اكسترن في الشابيتر الاول، غير باش تعرفوا الامور كيفاش غادا. المهم واخا هادشي ما كيهمش الصراحه ما غاديش تخدموا به في ليكزام، ولكن المهم هادو دي كونيسونس تكونوا عارفينهم. حاجه اخرى بغيت نقول لكم شنو هي، كاين واحد الترمينولوجي خصكم تكونوا عارفينها. اسمع مزيان وهي اللي غادي نختم بها الفيديو، و باش ان شاء الله ما نطولش ونكونوا هكايا فهمنا بعدا كاينه في هاد لا فيديو شنو هي ابليكاسيون لينيير وكيفاش ندير نمونطريها. والفيديو الجاي راه كل ابليكاسيون غنخدم عليها غنخدم كيفاش نبينوها راه لينيير. دونك يعني ناخذوها سو فورم ديكزومبل ولا ديكزارسيس. تيقول لك واحد لابليكاسيون، اسمع واحد لابليكاسيون الا كان عندك لونسومبل ديبار هو نفسه لونسومبل داريفي، سي بون يعني من R2 ل R2 من R3 ل R3 من R4 ل R4 اكسيتيرا. دونك الا كان لونسومبل ديبار هو لونسومبل داريفي، هذيك لابليكاسيون شنو كنسميها؟ دونك الا عندي واحد لابليكاسيون اللي فيها لونسومبل ديبار هو لونسومبل داريفي، دونك ديك لابليكاسيون تنقولوا اف اي اوندومورفيزم. اوندومورفيزم سي بون. دونك واحد لونسومبل او بيان واحد لابليكاسيون باردون اللي تيكون فيها لونسومبل ديبار هو نفسو لونسومبل داريفي كتسمى اوندومورفيزم. دونك منين نقول لكم سي مونطري كو اف اي اوندومورفيزم يعني خصك تبين بلي لونسومبل ديبار هي نفسها لونسومبل داريفي. دونك ولا منين نقول لك اوندومورفيزم عرف بلي لونسومبل ديبار هي نفسها لونسومبل داريفي. هادو سميات ما يخلعوكش. الحاجه الثانيه شنو هي؟ الحاجه الثانيه غادي نقول لك الا كانت عندك واحد لابليكاسيون اسمع و لونسومبل ديبار او لونسومبل داريفي هو اف، وهاد لابليكاسيون هادي اف كانت دونك هادي لا كونديسيون الاولى. لا كونديسيون الثانيه تكون اف بيجيكتيف. تقول لي شنو هي بيجيكتيف؟ نقول لك في الفيديوهات الجايه غتعرف شنو هي بيجيكتيف. دونك الا كانت عندك واحد لابليكاسيون اللي هي لينيير، اسمع الا كانت عندك واحد لابليكاسيون اللي هي لينيير باردون، دونك حتى هاد اف هادي هي لينيير ياك. دونك حنا كنخدموا غير دي زابليكاسيون لينيير. دونك الا عندك ابليكاسيون لينيير وقلنا فيها لونسومبل ديبار و لونسومبل داريفي تنقولوا اوندومورفيزم. الا عندي واحد لابليكاسيون لينيير و بيجيكتيف شنو كنقولوا؟ كنسميوها ايزومورفيزم. ايزومورفيزم ما يخلعوكمش هادشي هذا، راه غير واحد الترمينولوجي كنستعملوها سي بون. نزيدكم الحاجه الثالثه وهي اللي غادي نختموا بها شنو هي. دونك تيقول لك الا كان عندك واحد لابليكاسيون، اسمع الا عندك واحد لابليكاسيون فيها لينيير بيان سور فيها لونسومبل ديبار هو نفسو نيت لونسومبل داريفي، سي بون. لونسومبل ديبار هو نفسو نيت لونسومبل داريفي يعني اوندومورفيزم. دابا الا كانت واحد لابليكاسيون لينيير اوندومورفيزم وكانت ديك لابليكاسيون هذيك بيجيكتيف، يعني بحال نقول لك جمعنا هادو بجوج، هادو اللي قبل جمعناهم بجوج. دونك ابليكاسيون لينيير وتكون لونسومبل ديبار هي نفسها لونسومبل داريفي، وتكون ديك لابليكاسيون بيجيكتيف. دونك شنو غادي تسمي ديك لابليكاسيون؟ غتسميها اوتومورفيزم، غتسميها اوتومورفيزم سي بون. دونك هادو غير واحد الترمينولوجي خصك تكون ديجا عارفها باش ملي تسمع في ليزيكزارسيس. دونك اوندومورفيزم لونسومبل ديبار هي نفسها لونسومبل داريفي. بيان سور تنهضروا على واحد لابليكاسيون الا كانت لينيير، دونك بلا ما نبقى كل مره نقول لينيير. دونك دابا راه القضيه عارفينها. والا كانت واحد لابليكاسيون لينيير وكانت بيجيكتيف غتقولوا ايزومورفيزم. والا كانت واحد لابليكاسيون اوندومورفيزم وبيجيكتيف شنو غادي تقولوا؟ غتقولوا بلي راها اوتومورفيزم سي بون. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هذه. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تبارك الله عليكم.